لل4 متاع العشية، اسكندر ابراهيم. عندنا قريب دقيقتين باش نكملوهم في الموجات الايجابيات، نكملوهم ديما مع الشبان، نستنى منهم مستقبل كبير مع منتخباتنا ان شاء الله يا ربي. نهار اخر في le scout. le scout. بوحميد، زوز اسامي جدد وان شاء الله يا ربي نشوفوهم في اعلى المستويات. تحية les parents نتاعهم زوز اللي يسمعوا فينا توا. تحية. ربي يفضلهم لهم وان شاء الله ديما يفضلهم لهم وان شاء الله ديما متالقين وان شاء الله نهار نلقاهم في المنتخب الوطني التونسي. ديما يلزمنا نبداو بالتحية les talents tunisiens، نذكروا هما موجودين عندهم ستة صفحات بكل اللغات، يخدموا في خدمة جبارة كبيرة برشا. ال rubrique هذيا en partenariat معاهم، هما يعرفوهم الناس الكل على تويتر وفيسبوك وانستغرام. نحكيو على سيف الدين كوريوندريست اللي هو من مواليد 2007، 17 سنه، بوه هولندي، امه تونسيه، اللي هو يلعب في بيك زفولي الهولندي بعد ما كان يلعب في رودا لوزدن. الملاعبي هذايا هو ailier droit، مركى الموسم هذايا 15 هدف وعطى 9 assists، ويحب زاد يجي لتونس. الكلمة السحريه اللي ديما لازم نقولوها، راهو يحب يجي لتونس هذا الملاعبي. مهم جدا إيه. الملاعب الثاني هو خليل بوعلي، 17 سنه، مواليد هو اصله من تالا من ولاية القصرين، يلعب في راسينغ ستراسبورغ، اقل من 19 سنه. عمل 3 سنين في الاكاديمية نتاع الاولمبيك دو مارسي، ومن بعد عمل contrat اللي يسميه contrat aspirant. هذا عندك الحق تصح contrat aspirant، بعد هو بعد عامين عندك الحق تختار يا اما تمشي لاي club professionnel اخر والا تواصل في نفس l'équipe. يلعب 3 postes، يلعب poste 6 و8 و10، pivot، milieu offensif و relayeur. وكان شارك في الدورة الاخيرة تنظمت في المغرب، دوره محمد السادس، مع راسينغ ستراسبورغ. نتمنى انه ان شاء الله يوصلوا لاعلى المستويات، نتمنى نشوفهم مع المنتخبات الوطنية نتاعنا، وان شاء الله زينة ليهم ولمنتخباتنا. الشكر لصفحة les talents tunisiens، والشكر للوالدين زاد اللي يحيطوا قاعدين يأطروا في صغارهم وهم اللي يشجعوا فيهم يجيو يكونوا موجودين في تونس ومنتخباتنا الوطنية. ان شاء الله رمضانك مبروك عمار، ان شاء الله رمضانك مبروك زاد وليد، احمد، اسامه، امين. ان شاء الله نتقابل معكم ان شاء الله بعد رمضان، توحشكم برشا، نتمنى لكم كل التوفيق في الشهر هذا مازال.